حتى نسائنا خوش نساء، هاي عبايتنا العراقية لو تدور الدنيا كلها أستر منها ما تلقى، وأكثر حشمة منها ما تلقى. هاي عبايتنا العراقية لو تدور الكرة الأرضية كلها أستر منها وأكثر حشمة منها والله ما تلقى. ولهذا أنا هم بكل احترام ومحبة أقول لكل من يسمعنا أنه حافظوا على هذه العباءة العراقية الطيبة اللي أمهاتنا الطاهرات يلبسنها وجداتنا الطاهرات كانوا يلبسنها، اللي هي رمز للحشمة والعفة، ويعني ترفع الرأس واقعا. هاي العباية العراقية نسائنا ترفع الرأس واقعا. أتمنى من كل أخواتنا الكريمات أن يهتمن بهذا الجانب ونحافظ على وضعنا وعلى ديننا وعلى أسرنا. يراد إن بهاي الحرب الناعمة الآن أن نكون شيء آخر، وإحنا ما نكون إلا أن نقتدي بمحمد وآل محمد.